الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. أخي الكريم، أختي الكريمة، لا تنسى الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنصل المزيد إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله نقدم لكم شوربة سخونة ضد البرد والكحبة. نتمنى تعجبكم. وهذا هما المقادير اللي غنحتاجو: 2 بيضات، حب برسان، ملحة، سكنجبير والحليب. نبداو على بركة الله. نخويو الأول الحليب، نزيدو عليه الحب برسان، نزيدو عليه سكنجبير، والملح. دابا غادي نحركوه مزيان. دابا غادي نديوها فوق البوطة حتى يبدا يفيض لينا الحليب ديالنا، ونزيدو عليه 2 بيضات، ونبداو نخلطو. ما نزيدوش من التخليط باش ما يتساقش لينا. ومني نشوفو البيض ديالنا طاب نزولوها على النار. كما قلت لكم، هاد الشوربه كتليق البرد والكحه. حاولوا تشربوها سخونه في الصباح قبل الفطور، واستعملوها على الاقل 3 ايام في السيمانه باش تعطي المفعول ديالها. ونتلاقاو في الشكل النهائي ان شاء الله. وهذا هو الشكل النهائي ديال الشوربه ديالنا. بالصحه والراحه، نتمنى لكم الشفاء. ما تنساوش ديروا لايك واشتراك باش تشجعونا نديرو اكثر. نتلاقاو في شي فيديو اخر ان شاء الله. السلام عليكم.